50 قرش في يوم واحد، بداية انهيار جديد للجنيه المصري اللي محدش هيقوله في تعويم الجنيه اللي جاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في فيديو جديد من فيديوهات اقتصاد 360. يا جماعة، الدولار رجع يلعب لعبته تاني. امبارح واحنا نايمين صحينا لقينا سعر الدولار عامل قفزة جديدة في البنوك بالتزامن مع أخبار وصول بعثة صندوق النقد الدولي اللي جاية مصر الشهر اللي جاي. السؤال الكبير بقى هنا، هل ده مجرد تحرك طبيعي في السوق ولا دي مقدمات لتعويم جديد للجنيه زي اللي حصل قبل كده في مارس 2024 لما الدولار ولع فجأة من 31 جنيه لحد 48 جنيه؟ الحلقة دي هنتكلم عن حاجة حصلت مهمة جدا، وهنفهم ايه اللي ممكن يحصل الشهر اللي جاي ان شاء الله، وهل الحكومة عندها خطة بديلة ولا كل مرة هنفضل تحت رحمة الصندوق ويضغط علينا في تعويم الجنيه؟ عاوز تعرف؟ هقول لك، بس علشان اقول لك لو اول مرة بتشوفني ما تنساش انك تدعمني باللايك، سبسكرايب وشير للفيديو، لان طبعا ده بيدعمنا كتير جدا ان احنا نكمل في محتوى اقوى وحصري. قهوتك بقى الحلوة وحصلني. لازم اقول لحضرتك كده نبذه عن التحرك الدولار الاخير. اول الاسبوع سعر الدولار كان في البنوك المصريه زاد حوالي 50 قرش، بقى في معظم البنوك حاليا 48 جنيه فاصل 55 قرش، بعد ما كان كام 48 جنيه و10 قروش. الحركه دي مش صغيره، الاغرب من كده ان هي جت في نفس التوقيت اللي الكل بيتكلم فيه عن بعثه صندوق النقد الدولي، واللي المفروض تيجي في مصر في اكتوبر اللي جاي علشان تبدا المراجعات الخاصه بالشريحه الخامسه والسادسه من القرض. لما تيجي تشوف بقى العلاقه ما بين صندوق النقد الدولي وتعويم الجنيه، كل مره الصندوق بيخش فيها مفاوضات مع مصر دايما بيكون في كلام عن تحريك سعر صرف الجنيه. اما مديره الصندوق بنفسها قالت قبل كده لازم يكون في تحرير كامل لسعر الصرف من القيود، وده بيخلي الناس ان هي تتوقع اي زياده جديده للصندوق يعني يساوي جنبها تعويم جديد. حضرتك بقى نفتكر كده اللي حصل في مارس 2024 لما كان الدولار ب 31 جنيه، فجأة طلع لكام؟ ل 48 جنيه. هل بقى التعويم الجديد ده مرونة سعرية ولا ايه بالظبط؟ البنك المركزي دايما بيتكلم عن فكرة حاجة اسمها المرونة السعرية، يعني السعر يطلع أو ينزل لكن شوية في إطار متحكم. القيادة السياسية كمان أكدت قبل كده إن لازم يبقى في مرونة في سعر الصرف. اللي بيحصل دلوقتي زي زيادة ال50 قرش الأخيرة دي ممكن يكون مجرد تعويم حاجة اسمها مضار بشكل كامل، يعني التعويم الكامل بيساوي انفجار في السعر ممكن يوصل لكام؟ ل 55 جنيه أو أكتر. لكن التعويم المضار البنك المركزي بيسمح بتحركات تدريجية. خلي بالك اللي احنا فيه حاليا اسمه تعويم مضار. يعني ايه تعويم مضار؟ يعني بيطلع واحدة واحدة. اما التعويم الكامل ان حضرتك تنام بالليل تصحى الصبح تلاقي الدولار ب 66 جنيه ب 60 جنيه وهكذا. طب ليه استبعدنا سيناريو التعويم الكامل دلوقتي؟ لان كان في مارس 2024 حصل تعويم كامل زائد رفع فايده كبير، ووقتها الاقتصاد كان زي الزفت. ما كانش فيه يعتبر عندنا اقتصاد، وكان عندنا 3 اسعار لسعر الدولار: سوق سودا وبنك مركزي وبنوك حكوميه وبنوك خاصه، وسعر سوق سودا في اسعار الذهب. بص، كانت الدنيا زبادي خلاط. لكن دلوقتي الوضع مختلف، في زياده عندك في احتياطي النقد الاجنبي، في حاجه اسمها تحويلات المصريين في الخارج اللي بدات ترجع بتحسن كبير، عندك كمان السياحه اللي زادت بشكل جميل جدا. لكن على الرغم ان في التزامات ضخمه في سداد الديون قبل نهايه السنه واقساط تانية في النص الاول من 2026، بس ده برضه يرجع يخلينا ان الاقتصاد المصري في حاله تحسن ومحدش يقدر ينكر الكلام ده. لما تيجي تشوف بقى التأثير أي تعويم جديد على المواطن، خلينا أقول لحضرتك إن التعويم الجديد لازم تعرف بيساوي جنبها أسعار كل حاجة بتولع: استيراد، مواد خام،
اكل وشرب. التجربه اللي حصلت في 2024 لسه مأثره على الناس لحد النهارده، والتضخم قفز فجأة لأعلى مستوياته، وبالتالي البنك المركزي المصري عارف إن أي خطوة مش محسوبة هتولع الأسعار وهتشحن المواطن زيادة عن اللزوم. مع العلم إحنا يعتبر في اقتصاد حرب حاليا، لكن برضو الناس لسه مش مدركة الموقف اللي احنا فيه. احنا دلوقتي يا جماعة على المحك، يعني طلقة تنضرب غلط الدنيا كلها هتولع. علشان كده انا بقول لحضرتك لازم الناس تاخد في سيناريو اقتصاد الحرب كسيناريو بديل للاوضاع الاقتصاديه الحاليه. انا مش ببرر للحكومه اللي بتعمله، لكن انا لازم انقل لك المشهد السياسي علشان تعرف الدنيا ماشيه ازاي. السيناريو الاقرب حاليا الاغلب ان احنا داخلين على مرونه تعويم مضار، مش تعويم كامل. يعني الدولار ممكن يتخطى 49 ويقرب من 50 جنيه مثلا، بس مش هنشوف انفجار زي اللي حصل في مارس 2024. الموضوع هيبقى مرتبط بطريقة مباشرة وبمرونة الحكومة في تنفيذ شروط صندوق النقد. وفي نهاية المشهد يا عزيزي المشاهد، صندوق النقد جاي والدولار بيتحرك، والسيناريو الأقرب هو تعويم مضار مش كامل. لكن برضو التجربة علمتنا إن أي مفاوضات مع صندوق النقد الدولي لازم المواطن في الآخر هو اللي بيدفع الثمن. السؤال بقى هنا لحضرتك، هل بتتوقع ان البنك المركزي يقدر يسيطر على الوضع المرة دي، ولا التاريخ هيعيد نفسه والدولار يطير فوق ال50 ودوخين يا لمونة في الدوامة اللي مش بتخلص؟ قول لي رأيك تحت في الكومنت تحت. شايف التعويم اللي جاي ايه؟ تعويم مضار ولا ممكن يحصل تعويم كامل مع وصول بعثة النكد الدولي؟ وكل حاجة هتشوفها على الطبيعة لما الصندوق النكد الدولي يمشي من مصر. هتلاقي كل حاجة بدأ بتطبق رسميا وفعليا. ولازم برضو تعرف ان المواطن هو اللي بياخد الصدمة الأولانية في أي تحرك لسعر صرف العملة داخل جمهورية مصر العربية. يا رب انصر مصر، يا رب يعديها على خير الأيام اللي جاية. أشوفكم على خير إن شاء الله. وبدام وصلت معايا لنهاية الفيديو مش هوصيك إنك تدعمني باللايك وسبسكرايب ويشير للفيديو، لأنه طبعا ده بيدعمنا كتير جدا إن إحنا نكمل في محتوى أقوى وحصري. سلام. ويشير للفيديو لأنه طبعا ده بيدعمنا كتير جدا إن إحنا نكمل في محتوى أقوى وحصري. سلام.